بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تحية طيبة أحبتي. استكمالا لموضوعنا فيما يخص الفيزياء المدرسية، سنتحدث الآن عن الموجة. النوع الآخر هو نوع الموجة، وهو الضوء هو أيضا موجة. طبعا لم يستطع أحد أن يثبت بأن الضوء موجة، هذا على الإطلاق، ولكنه نموذج فرضه العلماء حتى يتسنى لهم دراسة خصائص الضوء، فتكون عليهم أسهل وأسهل. وهذه هي الوظيفة الأساسية للنموذج الموديل. عندما يضع العلماء نموذجا فإنهم يحاولون أن يسهلوا على أنفسهم في عملية دراسة وفهمه. إذن الصوت والماء أثبتا على الإطلاق بأنهما موجتان، لكن الضوء هو عبارة عن نموذج وضعه العلماء على شكل موجة حتى يتم فهمه بشكل أكبر. إذن تنقسم الأجسام فيما يخص الضوء إلى نوعين. فيما يخص الضوء إلى نوعين: أولا أجسام تمتص الضوء في حالة امتصاص أو مرور، أو أجسام تمتص الضوء ونسميها أجساما معتمة. أجسام تسمح للضوء بالمرور خلالها ونسميها أجسام شفافة transparent. أيضا من حيث طبيعة الإضاءة تنقسم الأجسام إلى نوعين: أجسام ذاتية الإضاءة. ذاتية الإضاءة مثل ضوء المصباح وضوء الشمس، أشهر الأجسام ذاتية الإضاءة. إذن الشمس ذاتي الإضاءة، أي أنه يصدر الشعاع من نفسه فنراه. النوع الآخر أجسام غير ذاتية الإضاءة، والتي تعتمد على انعكاس الشعاع الضوئي عنها فنتمكن من رؤيتها. أشهر مثال عليها هو جسم الإنسان، فالإنسان لا يرى إلا عندما يسقط عليه ضوء فينعكس الضوء عن جسمه فتراه العين. إذن جسم الإنسان، ولهذا في الظلمة الشديدة لا يرى لأنه لا وجود للضوء لا وجود ضوء يسقط على جسم الإنسان لنستطيع من رؤيته. إذن لاحظ عندي هنا الشعاع الشمسي يسقط يعني غالبا الأجسام ترى من خلال أجسام ذاتية الإضاءة، تسقط ضوء على الأجسام غير ذاتية الإضاءة فتنعكس. إذن عملية الإبصار هي عملية رؤية، هي عملية انعكاس ضوئي. سقط ضوء هنا وانعكس إلى نحو عين الإنسان فتمكن الإنسان من رؤية الجسم. لو فرضنا أن الشمس لم تكن موجودة ولا يوجد أي مصدر شعاع ضوئي آخر فإننا لن نتمكن حينها من الرؤية. طبعا وترى الأجسام، هذه أيضا معلومة مهمة أخرى، وترى الأجسام تعكس الأجسام الضوء فقط، ضوءها الخاص. دعونا نرى كيف تتحقق هذه المعلومة. لاحظ هنا عندي أنا مرشح اللون ذو لون أصفر. لو أنا سلطت أي لون آخر غير اللون الأصفر لاحظ فإنه سوف يمنع من المرور عبر هذا المرشح. إذن المرشح فقط يسمح بمرور، المرشح يعني الفلتر، يسمح بمرور ضوءه الخاص. لاحظ ووضعنا لونا أزرق فإنه أيضا لن يمر، لو وضعنا أيضا لن يمر. طيب لو وضعنا اللون هنا لاحظ كل الألوان وضعنا فقط لونه خاص والألوان القريبة حواليه يسمح لها بالمرور، أي ألوان أخرى لن يسمح لها بالمرور. إذن يعكس الضوء أو حتى هنا طبعا هنا النفاذ، يعني هما نفس الحالة هنا، فقط لاحظنا ضوء أبيض أيضا. هذه ما أردت أن لو سلطنا ضوءا أبيض أيضا على مرشح أصفر فإنه سوف يسمح بمرور الضوء الأصفر فقط، سيمتص كل الألوان الأخرى ويسمح بمرور لون مرشح. دعونا نغير لون المرشح. لاحظ أصبح لونه أحمر، أصبح لونه أزرق، سمح بمرور اللون الأزرق فقط. إذن هذا دليل على أن اللون الأبيض هو جميع الألوان متحدة مع بعضها البعض.
أيضا هنا أحببت أن ندرس سقوط الضوء على حد معين أو على سطح، لو نقول على سطح معين. لاحظ في هذه الحالة عند سقوط الضوء على سطح معين، طبعا في حال هنا specular and diffuse reflection. specular and diffuse، specular يعني الانتظام أو الانعكاس المنتظم، diffuse الانعكاس غير المنتظم. الانعكاس غير المنتظم يعتمد أن السطح بطبيعته سطح متعرج أي غير منتظم، ليس مستويا ليس مصقولا. لاحظ أن الضوء ينتشر هنا في كافة الاتجاهات، لأن السطح لونه أحمر فإنه ينعكس فقط اللون الأحمر. لو مثلا أنا وضعت أن السطح لونه أخضر ينعكس اللون الأخضر فقط كما تحدثنا سابقا. لو أن السطح لونه أزرق ينعكس اللون الأزرق فقط، رغم أننا سلطنا جميع الألوان أو اللون الأبيض. فنحن نضعها هكذا بديلا للون الأبيض، لأنه لا يمكن لنا أن نضع اللون الأبيض على سطح أبيض، فلم يمكن أن نراه، فنضعه لون الطيف 7 ألوان قوس قزح. لاحظ بهذا الشكل، لاحظ هنا أصبح مادة سوداء. لاحظ إذن يكون الانعكاس غير منتظم في السطوح الخشنة. لو مثلا عملناه، لاحظ أن الانعكاس منتظم هنا. لاحظ يعطي لنا خطا واحدا بهذه الصورة. لاحظ لا يتغير الانعكاس المنتظم أو غير المنتظم بتغير الطول الموجي كما لاحظنا. وضعنا كل الأطوال الموجية للضوء هنا، وكان الانعكاس على الدوام انعكاسا منتظما، وهذا ما ينطبق أيضا على الانعكاس غير المنتظم. إذن أرجو منكم أن تسجلوها عندكم أحبتي هذه المعلومات حتى تحوزوا على أعلى العلماء بحول الله وقوته. يمكن بسهولة إثبات أن الضوء ينتقل بسرعة أكبر بكثير من الصوت من خلال الرعد في السماء. طبعا الرعد في السماء نحن نرى الرعد، ثم بعد فترة قصيرة نسمع صوتها، فهذا مما يدل على أن الضوء، إذ أن الرعد يصدر وميضا فينتقل إلى عيوننا من خلال على شكل موجة ضوئية نراه أولا، ثم بعدها بفترة قصيرة 2 إلى 3 ثواني نتمكن من سماع صوتها. إذن نثبت بأن الضوء ينتقل بسرعة أكبر بكثير من سرعة الصوت. أيضا الضوء كما الموجات، سرعة الضوء، أنا وضعت هنا س رمزا لسرعة الضوء، هي عبارة عن التردد مضروبا في اللامدا أو في الطول الموجي. إذا سرعة الضوء عبارة عن التردد مضروبة في الطول الموجي لامدا. أرجو أن تكون الفكرة واضحة لكم أحبتي هنا. بما أن الضوء موجة فهو ينتقل على شكل موجة، والضوء موجة مستعرضة وليس موجة طولية، والموجة المستعرضة هكذا كان النموذج لم يرى، هكذا كان النموذج. طول الموجات الضوئية هو طول قصير جدا جدا جدا، وفقا لهذا النموذج لا يستطيع أي إنسان أن يراها. إذا فنحن نفرض وجودها ونتعامل معها على هذا الأساس. بما أن هذا الأساس نجح، إذن فنحن نتبنى هذا المفهوم، ولكن لم يسبق لأحد من الناس بأن رأى الموجات الضوئية تنتقل خلال أو بطريقة موجية. قانونان انعكاس الضوء. يوجد للضوء قانونان للانعكاس. القانون الأول يقول بأن زاوية السقوط تساوي زاوية الانعكاس. زاوية السقوط تساوي زاوية الانعكاس. القانون الآخر يقول بأن زاوية الانعكاس وزاوية السقوط والعمود المقام كلها عمودية على السطح العاكس. لاحظ هنا incident ray الشعاع الساقط، reflected ray الشعاع المنعكس. هنا النورمال العمود المقام بالشكل المتقطع. قال لي بأن القانون الأول يقول بأن زاوية السقوط تساوي زاوية الانعكاس. لاحظ غير زاوية السقوط 60 درجة، زاوية الانعكاس 60 درجة. زاوية السقوط 18 درجة، زاوية الانعكاس هنا أيضا 18 درجة. أيضا الشعاع الساقط
والشعاع المنعكس والعمود المقام كلها في مستوى واحد. ما المقصود؟ يعني أن الشعاع الضوئي لا يسقط هكذا وينعكس باتجاه وجهي على الشاشة أو اتجاه وجهك عزيزي المستمع، هو ينعكس على نفس المستوى، ينعكسوا على نفس المستوى، لا ينعكسوا إلى الخلف يعني كأننا إلى داخل الصفحة، لا ينعكس بهذا الأسلوب. الشعاع ينعكس على هذا المستوى 90 درجة، على التو دايمنشن أو على المستويين الاثنين في هذه الحالة. إذا كان هذا الفيديو استكمالا لموضوع الموجات عن طبيعة الموجة الضوئية وكيف لنا التفكير فيها. أرجو أن يكون الفيديو قد أفادكم. لا تبخلوا علي بعمل الشير واللايك، بالاشتراك في القناة، كتابة التعليقات، إرسال أسئلتكم الخاصة. مقرر الفيزياء لجميع أبناء الوطن العربي العزيز على قلبي. أرجو لجميع الطلبة الأحباء النجاح والتوفيق على الدوام. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.